طلعوا عليه له نهار ولا اثنين على ان فيه تزايد ملفت عاد لاعداد الاصابات بكوفيد هذه الاسابيع الاخيره، حيث ان انتقلنا من اسبوع من 80 حاله الى الاسبوع بعده والله اسبوعين بعده عاد عدنا 190 حاله. ثم بعد ذلك اللي بعد لين شخصنا ذا المتحور شنو ذا لا ذاك اللي اوميكرون غير سلاله من اوميكرون جديده ما قطعات هون وسريعه الانتشار. هذا الشيء اللي عدل منظمه الصحه العالميه رفعت من تصنيف البلد من كان لا الحذر ولا المراقبه الى عندنا مرحله انذار. هذا هو اللي وسى اللجنه الوزاريه اتخذت مجموعه من الاجراءات. احنا جايين اليوم هون اياك نتفقدوا هذه الاجراءات. هذه الاجراءات شنو هي؟ الاجراءات اساسا خمسه، وهذه اللجنه اولها على المراكز الصحيه كاملها مستوصفات والنقاط الصحيه كاملها لا هي تنشط فيها عمليات التطعيم. معناها هذاك المراكز اللي كانت فيها للتطعيم لا هي تم تعود على مدار الساعه تشتغل وحد كامل من اجى يدور التطعيم والله يلا يطعم يندار له التلقيح. كذلك المستشفيات ما كانت فيها مراكز التلقيح لا عدلت فيها مراكز التلقيح. كل مستشفى اليوم على مستوى التراب الوطني يعود فيه مركز للتلقيح وللتطعيم حد كامل يبقي يقبل التطعيم يتوجه له وميسر له في ذاك. ايضا الاماكن لان احنا مقبلين على حركه بين المدن وسببها العيد عيد الاضحى المبارك الحمد لله، وسببها موسم القيطره اللي دركت اياها مقبله عليه والعطله الخريفيه الدراسيه لا تعود مرحله تتنقل فيها الناس ياسره بين المدن. لذلك وقرر على محطات النقل كامل، واحنا غرق محطه نقل على انها تعود فيها مراكز ثابته للتطعيم اياك حد كامل تيسر للناس التطعيم. وهون ادعو الناس كامل المسافرين على ان كلها ولو ما هو حاسب شيء، راهو هذا الفيروس يقد يصيب على لقاش ويعود ما هو حاسب شيء، غير ينقل عدوى لوحدين اخرين يقد يعودوا ضعاف والله مسنين ويسبب لهم امراض وتعقيدات. بالتالي كل مواطن موريتاني كامل له 6 اشهر ما دار التطعيم راه مطالب منه اللي انت يتنقل بين مدينه لمدينه الاخرى راكب، وهنا احنا محطه النقل على انه يدير التطعيم وفي فرق التطعيم احلاه وميسره وموجوده. ايضا الناس اللي كبار السن اللي فوق 60 سنه عموما اللي منها كامل ما فات دار الجرعه الثالثه يلا يديرها، واللي فات دار الجرعه الثالثه واللي 6 اشهر دارها يلا يدير الجرعه الرابعه اللي من هذا اللقاح. اصحاب الامراض المزمنه ايضا الناس اللي تعاني من السكري والله من الضغط والله من زياده الوزن والله الامراض الاخرى امراض القلب وغيرها هذو يالتهم كاملين يديروا الجرعه الثالثه وينعد لهم 6 اشهر داروها يديروا الجرعه الرابعه. هذا هو اللي يحميهم، هو اللي عدل الدراسه الاستقراء اللي عندنا الان عندنا تجربه على ان كل حد كامل دار التلقيح اذا صابوا ذا المرض يصيبوا ان شاء الله ويعود ما في خطر عليه. هذه مسؤوليتنا على ان لين يطرى شيء يسوى مسؤوليه وزاره الصحه ومسؤوليه الحكومه على ان كل ما طرى تطور في المرض كل ما قبضنا اجراءات، ما نلجأنا ذيك الاجراءات الاحترازيه اللي تعرف يعرفوا المواطنين ولا يلا المواطنين اللي يلجؤون على اننا نقبضوها ولان قابضينها لحد الان. يا غير ذي الاجراءات تركت اياها يلا الناس تحترمها، يلا الناس تحترم التباعد، ويلا الناس في الاسواق هم ميسر التطعيم يلا تقبضوا، يلا الناس محطات الطرق تقبضوا، ويلا الناس تقول على الناس كامله اللي كبار السن حد كامل عنده حد كبير السن يلا يجيبوا لي يقبل التطعيم، وحد عنده كامل حد يعرف انه يعاني من امراض مزمنه يعطوا يقبل التطعيم. هذا هو المسؤوليه الوطنيه وهذا الجهد متضافره فيه اعمال الحكومه كامله. احنا الان معنا الامين العام وزاره الداخليه والامين العام وزاره النقل ووالي ولايه نواكشوط والحاكم والعمده والمنتخبين ووزاره الصحه كاملها بطاقمها لان الحكومه كاملها مشتغله اياك تضافر جهودها على المواطنين الموريتانيين على ان نيسروا على المواطنين الموريتانيين، ما اننا معسرين عليهم، يا غير ميسرين لهم وجايبين لهم التطعيم بل منين هم فيه، بل منين فيه محطات النقل وبل منين فيه الاسواق وبل منين فيه المراكز الصحيه وبل منين فيه المستشفيات. حقيقه المواطنين الموريتانيين مطالبين بعد انهم يقبلوا التطعيم، ومطالب على ان كل حد يقنع الاخر، ومطالب على الناس اللي تاثر العلماء والائمه ورؤساء الاحزاب السياسيه والمشاهير كامل اللي ياثروا في الراي العام عنهم يشرحوا لهم ان هذا فعلا فيها لا الخير وميسر ولا هو ميسر جدا وهو اللي يعصمنا اللي لا قدر الله من نلحقوا مرحله اخرى من الموجه ترد لنا ذيك الاجراءات الاحترازيه والاحتياطيه اللي ما ندوروها كاملين. اذا ندائي المواطنين الموريتانيين كاملين على كاف التراب الوطني ان هذه حمله انطلقت مده 10 ايام على امتداد التراب الوطني اليوم